عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وشركم مبروكه بالصحة والسلامة ان شاء الله. وغادي نشارك معكم، قبل ما نشارك معكم غادي نصلي على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. غادي نشارك معكم هاد المخيمرات ديال الزمن الجميل، يعني ديال الوقت اللي فات ما كنديروهمش دابا هاد الساعة، بالسمن والزبده البلدية. عندي هنا السميده ديال الحرشه واحد الزلافه، وعندي واحد الزلافه ديال الفرص. هادو راه المخيمرات ديال الوالدين ديالنا، الملحة، شوية ديال سنيده والزيت البلدية. واخا راه كتكون فيها شي اضافات ولكن بنفس الطريقة ديال زمان. هنا بعد ما خمرت العجينة ديالتي غادي نفوت باش نفرق هاد المخيمرات. هاد المخمر مفروق بالزبده والزبده بلديه، يعني على الاصول ديالو. هاد المخمر على الاصول ديالو ديال زمان، كنفرقوه بالزبده البلدية وكنقرصوه في واحد شوية ديال السميده وكنديروه في المنديل واحد شوية، وعاد باش كنخبزوه، ولا كنخليوه حتى للسحور عاد كنوضوا باش نخبزوه. كاينين الناس اللي كانوا كيسحروا به، كيخبزوه مع داك العشاء هكاك ويخليوه حتى للسحور وينوضوا يعجنوه مع العشاء ويخليوه حتى للسحور وينوضوا يخبزوه. كان واحد المخامر على مزويناتهم في داك الوقت، كان واحد السحور تيجي غزال. هنا راني فرقتهم كما راكم تشوفوا، راني فرقتهم بالزبده وشوية ديال السميده على هاد الطريقة، كنلويهم بهاد الطريقة. انا شاركت معكم هاد المخيمرات، كنذكركم في الوقت اللي داز، يعني ما بقى حد كيدير بحال هاد المخيمرات ويطيبوا في داك الوقت ديال السحور. ما كنظنش باقي شي حد كيطيب في السحور، قليل وقيله تقدر تكون في البادية باقا هاد القاعدة وهاد العادات. المهم انا تشهيت هاد المخيمرات وشاركتهم معكم، وبالخصوص الريحة ديال السمن والعسل الحور. المهم كندوز كنفرقهم كاملين بهاد الطريقة. هنا راني خمرتهم في واحد المنديل واحد شوية ماشي بزاف، على ما ساليت وجمعت سطح العمل رجعت كنطيبهم. ناقصه لهم العافية، كيطيبوا غير شوية بشوية. هانتوما راهم مفروقين، وغادي نسقيهم بالزبده البلدية مخلطه مع واحد شوية ديال السمن، وغير ديك الريحة ديال السمن تشهيتها، والعسل الحور، وفطرنا بهم في رمضان. كيف ما قلت لكم ما بقاش بزاف ديال الناس اللي كيخبزوهم في السحور. كنا تنخبزوهم في السحور مع الوالدين في ديك الوقيته ديال السحور، كتجي واحد الطيبوبه فيهم، واحد الاكل فيهم، اش غادي نقول لكم، لذيذ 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 بزاف. كما تنقولوا ايام الزمن الجميل. صافي كنمشي على هاد الطريقة هذه حتى كنطيبهم كاملين. كي كنرميها في المقله كنعاود نقلبها. هانتوما راني مخمراهم في هاد الزويف هذا، كنرميها في المقيله ونعاود نقلبها وانا حاضياها كل مرة باش كتفرق. وهادو هما الشكل النهائي ديالهم. هانتوما كتشوفوهم خيمرات مفروقات بالزبده البلدية. هنا راني كنديرهم في هاد الطبيصيل هذا باش نسقيهم. الزبدة البلدية ديالي خلطتها مع واحد شوية ديال السمن باش كيعطي ديك الريحة ديال السمن مع زوكني والعسل البلدي، يعني العسل الحر. هذا العسل ديال الدغموس. صافي كنحط دوك المخيمرات ديالي وكنضربهم هكا، كنفشفشهم شوية هكايا باش كنسقيهم بديك الزبدة مخلطه مع السمن وزكني. في الحقيقة ما شهيتكم والله حتى جاو غزالين، لان توحشت نيت هاد وفي الحقيقة توحشتهم داكشي باش شاركتهم معكم. توحشت هاد المسيمنات هكا بالزبده والعسل الحر وريحه السمن وزكني، يعني ديال الاجداد ديالنا والامهات ديالنا كانوا زمان يديروا بحال هاد المخيمرات هادو. وانا راه خليتهم رقاق، ما كنبغيوهمش يكونوا غلاط بزاف، وكنسقيهم مزيان. كل واحد كياكلهم بالطريقة باش بغا، يا مسقيين بزاف يا غير شوية. المهم نتمنى يعجبكم هاد المخيمرات هادو اللي فكرتكم فيهم. الناس اللي كانوا كيديروهم راهم عارفين، وعارفين الزبدة بداك العشبه ديال زوكني كي كتكون الريحة ديالها غزاله. نتمنى تعجبكم هاد الطريقة ديالي ويعجبكم هاد المخيمرات، ونقول لكم بالصحة والراحة وعواشركم مبروكه، تدخل عليكم بالصحة والسلامة، ونخليكم على خير ونقول لكم السلام عليكم.